अस्सलामुअलैकुम सामीन। 11 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र और 17 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत इमाम दोहा कतर शेख आबिद हसन कासमी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। साथ ही सीरत नबवी से मुताल्लिक़ आपका नमाज जुमा का खुतबा भी पेश खिदमत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। इन्ना फिस समावाति वल अर्दि लआयातिन लिल मुमिनीन वफ़ी ख़ल्क़िकुम वमा यबुस्सु मिन दाब्बतिन आयातुन लिक़ौमिन युक़िनून। वाख़्तिलाफ़िल लैलि वन्नहारि वमा अनज़लल्लाहु मिनस समाइ मिन रिज़्क़िन फ़अह्या बिहिल अर्द बअद मौतिहा वतस्रीफ़िर रियाह आयातुन लिक़ौमिन यअक़िलून। तिल्क आयातुल्लाहि नतलूहा अलैका बिल्हक़्क़ि फबिअय्यि हदीसिन बअदल्लाहि व आयातिहि यु'मिनून। वैलुल लिकुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम यस्मअु आयातिल्लाहि तुत्ला अलैहि ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، تتلخص رسالة محمد صلى الله عليه وسلم في هدف واحد نبيل، إنها الدعوة إلى الأخلاق الحسنة ونبذ الأخلاق السيئة. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أنموذجا فريدا للأخلاق العالية، فهو ملك الأخلاق وسيدها. سئلت عائشة عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن
وقد زكاه الله بذاته العلية، فقال مادحا نبيه صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. كان نبيكم صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأشجع الناس، وكان سهلا لينا ليس بفظ ولا غليظ، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وكان لا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويسفح. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وكان عفيف اللسان، لم يكن فاحشا ولا متفحشا. والصدق والوفاء من أبرز أخلاق المصطفى صلى الله عليه وسلم. وكان يلقبه قومه بالأمين، فلم يجربوا عليه كذبا قط. وكان خير الناس لأهله، فكان في مهنة أهله يخسف نعله ويخيط ثوبه. كان طيبا يحب الطيب. قال أنس رضي الله عنه: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان رحيما بأمته، فما من خير إلا دلها عليه، وما من شر إلا حذرها عنه، ويخاف عليها المشقة والعنت. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. كان كثير التعبد، تورمت قدماه من طول القيام، ولما سئل عن ذلك فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا. كان خاشعا ذاكرا، يصلي وفي صدره أزير كأزير المرجل من البكاء، ويذكر الله على كل أحيانه، وراحته وأنسه في صلاته. قال عليه الصلاة والسلام: جعلت قرة عيني في الصلاة. وكان أشد حياء من العذراء في خدرها، لم يكن إثما، وما انتقم لنفسه في شيء حتى تنتهك حرمة الله فينتقم لله. وكان طلق الوجه. قال جرير رضي الله عنه: ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا تبسم في وجهي. كان سباقا إلى نفع الناس. قالت خديجة رضي الله عنها: إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. عباد الله، أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه. أما بعد، عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم سيداً في الحلم والأناة. قال أنس رضي الله عنه: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، والله ما قال لي أفا قط، ولا قال لي لشيء لما فعلت كذا وهل فعلت كذا. كان أشد الناس تواضعا وزهدا. عرضت عليه الدنيا بحذافيرها فركلها بقدمه، واقتنع بالكفاف، تعرض للبلايا والمصائب، فنشأ يتيما صلى الله عليه وسلم، وأخرج من بلده، ومات له 6 من الولد، وتعرض للتعذيب والاغتيال. ومع ذلك كان صابرا راضيا متفائلا. كان واسع الجود والعطاء، يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه غنما بين جبلين، تراه إذا ما جئته متهللا كأنك تعطيه الذي أنت سائله. عباد الله،
صلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.